ويست هام بيحقق مفاجأة كبيرة جدا بالفوز على ليفربول 3-2. أهمية الماتش ده مش بس في الثلاث نقط، لكن أهمية الماتش ده كمان إن ويست هام وليفربول هم الثالث والرابع في ترتيب الدوري. ليفربول كان يهمه جدا إن هو يكسب الماتش ده عشان يبقى الثاني ورا تشيلسي بنقطة واحدة، لكن ويست هام حقق المفاجأة وفاز على ليفربول، وبقى ويست هام ثالث الترتيب وليفربول في المركز الرابع ب 22 نقطة. من الحاجات اللي ناخد بالنا منها في الماتش ده هو تراجع مستوى أليسون. ما افتكرش إن أنا شفت أليسون من فترة مش مركز في ماتش أو غير موفق بالشكل ده. والحاجة التانية إن ليفربول بقى لهم 25 ماتش بدون هزيمة من ساعة ما اتغلبوا من ريال مدريد في إبريل اللي فات، وكان يهمهم إن هم يكملوا سلسلة المباريات بدون هزيمة. على الناحية التانية ويست هام عامل موسم حلو جدا مع ديفيد مويس اللي بيثبت تاني إن هو مدرب كبير، والسنة اللي فاتت خلص مع ويست هام في المركز السادس، ويهمهم إن هم السنة دي يحسنوا عن المركز ده. ويبان التحسن ده إن إحنا لو بصينا على الموسم اللي فات بعد الجولة ال 11 ويست هام كان ثامن الدوري ب 17 نقطة. السنة دي بعد الجولة 11 ويست هام ثالث الدوري ب 23 نقطة، يعني زيه زي مانشستر سيتي بالظبط. السؤال هنا فيما يخص ليفربول، والسؤال اللي أنا بسأله من زمان، هل أوريجي المفروض إن هو ياخد فرصته في ليفربول مع إن الموضوع صعب في وجود فيرمينيو ودلوقتي كمان في وجود دييجو جوتا؟ هل مكانه الأحسن إن هو يفضل في ليفربول ويلعب كل فترة والتانية إن هو ينزل من على الدكة يجيب جون، ولا الأحسن لأوريجي إن هو يروح نادي تاني يقدر يثبت فيه نفسه؟ والسؤال التاني فيما يخص ويست هام، هل ويست هام قادر إن هو يحقق المركز الرابع ويحسن عن المركز السادس اللي خلصه السنة اللي فاتت، ولا الموضوع هيبقى صعب لأن ويست هام بيلعب في الدوري وكمان بيلعب في اليوروبا ليج السنة دي فهيبقى عندهم ماتشات أكتر؟ الكلام ده كله طبعا هيبان لما الدور الثاني في اليوروبا ليج يبتدي في فبراير. هل ويست هام هيقدر ان هو يكمل بالمستوى ده في الدوري وفي اليوروبا ليج؟ خلونا نشوف. نسيب ويست هام وليفربول ونروح لديربي مانشستر اللي انتهى زي ما الناس كلها كانت متوقعه بفوز مانشستر سيتي 2-0. مانشستر سيتي ثاني الدوري ب 23 نقطة بفارق الاجوان عن ويست هام وبفارق 3 نقط عن تشيلسي. لكن خلونا نبص على نقط معينة في مانشستر يونايتد. المدرب فاقد الثقة وبيعكس ده في مستوى اللعيبة. لوك شو وإيريك باي اللي أول ماتش يلعبه في الدوري السنة دي بيجيب جون في نفسه. هاري ماجواير أصلا مستواه ضعيف ومش اللعيب اللي سهل إن هو يلعب في مانشستر يونايتد أو إن هو يكون كابتن فريق زي مانشستر يونايتد. وغير تذبذب مستوى اللعيبة أو عدم الثقة اللي موجودة في فريق مانشستر يونايتد، بنلاحظ كمان إن في عشوائية وتخبط في التشكيل. مفيش ربط ما بين الخطوط والدفاع غير منظم. الغريب إن إدارة النادي طلعت وجددت الثقة في سولشاير وقالت إن هو مكمل معاهم. تعالوا نفتكر كده مع بعض الموسم اللي فات لما مانشستر يونايتد غلب من توتنهام 6-1. اللي حصل بعدها إن نتائج مانشستر يونايتد اتحسنت وكمل الموسم بشكل كويس جدا وخلص تاني الدوري. السؤال اللي بسأله هنا الناس اللي بتشجع مانشستر يونايتد، هل مانشستر يونايتد محتاج يمشي سولشاير ويجيب مدرب تاني زي زين الدين زيدان لان خلاص انطونيو كونتي راح توتنهام ومبقاش متاح، ولا شايفين ان سولشاير يكمل وان نتيجة ماتش ليفربول ومانشستر سيتي ده نتيجة متوقعة وان هو يقدر بعد كده يعوض في الماتشات اللي جاية؟ السؤال التاني اللي بسأله جماهير مانشستر يونايتد، هل كريستيانو رونالدو تأثيره على الفرقة مش التأثير الإيجابي اللي كانوا مستنيينه؟ هل انتم مبسوطين من وجود كريستيانو رونالدو في مانشستر؟ هل هو حاجة بتدفع الفريق لقدام ولا حاجة تسببت في تراجع الفريق؟ خلونا نسيب مانشستر وسولشاير والمشاكل دي كلها ونروح لنادي الدنيا فيه اختلفت تماما وهو أرسنال. أرسنال بعد ما ابتدى الموسم بثلاث هزايم وكان آخر الدوري وداخل فيه 9 تجوال بيكسب واتفورد 1-0 عشان يبقى خامس الدوري. محدش كان متوقع ده ومحدش كان شايف ده. لكن واضح ان في تحسن كبير حصل جدا في صفوف ارسنال الفتره اللي فاتت، الشهرين اللي فاتوا دول بعد التوقف الدولي. انا كمشجع لارسنال شايف ان من اهم الاسباب ان ارسنال اتحسن الفتره دي هو ارتفاع مستوى سميث رو ووجود ارون رامسديل في حراسه المرمى. ومن اسباب ان انا شايف ان ارسنال بقى فريق احسن الفتره اللي فاتت دي هو عدم وجود جرانيت تشاكا في الفريق، لان انا بحس ان جرانيت تشاكا بيحط عبء على الفريق. ممكن ياخد انذار في اي وقت، ممكن ياخد طرد في اي وقت. انا شايف ان هو لعيب لا يعتمد عليه زي مثلا حد زي توماس بارتي، حد زي سامبي لوكونجا اللي عنده 23 سنه بس لكن عمل تغيير كبير وظبط نص الملعب لارسنال. الباك اليمين تومياسو الياباني اللي ابتدى بدايه رائعه جدا مع الفريق وجماهير النادي كلها حبته. وعلى الناحيه الشمال رغم عدم وجود كيران تيرني اللي كان مسبب مشكله الموسم اللي فات، بقى موجود لعيب زي نونو تافاريش اللي بيثبت ماتش بعد ماتش ان هو في غياب كيران تيرني يقدر يحل مكانه. وفي ناس ابتدت تتكلم على ان هو ممكن يكون احسن من كيران تيرني كمان. السؤال هنا، هل التغيير اللي حصل في ارسنال ده بيدل على ان ارتيتا مدرب كويس ولا ده مجرد حظ الفتره دي وبعد كده المستوى هيتراجع تاني؟ والسؤال التاني، هل ارسنال بالمستوى ده يقدر يخلص في المركز الرابع في وجود منافس قوي زي فريق ويست هام
وطبعا مش لازم ننسى فرق زي ليستر وتوتنهام اللي متوقع ان مستواهم يتحسن الفتره اللي جايه. قولوا لي رايكم ايه الاسباب في تحسن مستوى ارسنال، وهل ارسنال اللي يقدر يخلص المركز الرابع ولا لا؟ نروح دلوقتي لاخبار سريعه. اولها ان تشيلسي اتعادل مع بيرنلي 1-1. تشيلسي لو كان كسب الماتش ده كان هيفرق 5 نقط عن مانشستر سيتي وكان هيبقى معاهم 28 نقطه، لكن بيرنلي كان عنيد وتشيلسي ضيعوا كور كتير جدا فانتهى الماتش بالتعادل. لكن انا شايف ان تشيلسي فريق قوي جدا وممكن يكسب الدوري السنه دي، وهيبقى فيه منافسه جامده جدا بينه وبين مانشستر سيتي وليفربول. الخبر الثاني هو ان نورwich سيتي مشى المدرب دانيال فاركا، والغريب ان هو مشاه بعد اول فوز. يعني انت بقالك فتره ما بتكسبش خالص وبتتغلب ونتائجك وحشه، فالمفروض ان انت اول ما تكسب تدي الفرصه للمدرب ان هو خلاص في حاجه كويسه حصلت ان هو ابتدى يكسب ماتشات، لكن هم قرروا ان هم يمشوه. والكلام دلوقتي على ان فرانك لامبارد هو اللي هيمسك نورwich سيتي. نفس الكلام تقريبا حصل في استون فيلا. استون فيلا بقى لهم 5 ماتشات بيتغلبوا، فقرروا ان هم يمشوا المدرب دين سميث لان ال5 ماتشات الجايين لاستون فيلا اصعب بكتير من اللي فات. والكلام دلوقتي على ان ستيفن جيرارد هو اللي هيمسك استون فيلا. عندنا كمان نونو سانتو مشي من توتنهام وجه مكانه انطونيو كونتي. وقولوا لي شايفين هل العلاقه هتنجح ما بين كونتي وتوتنهام ولا هيبقى في مشاكل زي اللي حصلت مع مورينيو؟ لان كونتي من الشخصيات الصعبه جدا في التعامل مع اللعيبه، وكونتي كان شرط اساسي ليه ان هو يروح توتنهام ان يبقى فيه ميزانيه كبيره جدا عشان يقدر يجيب لعيبه، وفعلا النادي حط له 150 مليون يورو. السؤال هنا هل شايفين ان كونتي هيقدر يحسن النتائج مع توتنهام ولا هيكون في مشاكل زي اللي كانت مع مورينيو؟ اخر خبر سريع معانا هو ان نيوكاسل بيعين المدرب ايدي هاو اللي كان ماسك بورموث قبل كده. كلنا عارفين ان نيوكاسل بعد ما اتباع لصندوق الاستثمار السعودي طموحهم ان هم يكونوا زي مانشستر سيتي او زي بي اس جي في فرنسا، لكن هم في الوقت الحالي اخر الجدول وقدامهم كتير قوي على ما يقدروا يوصلوا للمرحله دي. ايدي هاو بالنسبه لي هو مرحله انتقاليه لنيوكاسل عشان يطلعوا من ان هم فريق في اخر الجدول ان هم يبقوا ميد تيبل، او ان هم يطلعوا يتحركوا شويه يبقوا في النص الفوقاني من الجدول، يخلصوا مثلا تامن تاسع عاشر. فايدي هاو هيكون مرحله انتقاليه ان هم يقدروا يعملوا ده، لكن اكيد مش هيطول وهيمشوه وهيبقى عينهم على مدرب كبير. لحد هنا بكون خلصت الحلقه النهارده، يا رب تكون عجبتكم. قولوا لي رايكم ايه في التعليقات. الحلقه الجايه هتكلم عن تصفيات كاس العالم لقاره افريقيا وعن فرص وصول منتخب مصر لكاس العالم قطر 2022. اتفرجوا على الحلقه دي يا جماعه، وهقول لكم على ماتشات تانية برضه في التصفيات الافريقيه ان احنا نتفرج عليها، هتبقى ماتشات جامده جدا. اشوفكم على خير ان شاء الله.